ابويا ما لحقتش اشبع منه، اتوفى وانا صغير. كنت لسه يا دوب حسبة 10 سنين. احكي لكم عنه حاجات فاكرها قد ما اقدر. طبعا البركه في امي، ربتني وكبرتني، الله المعين. هو كان طيب حنين قوي عليا، بس انا كنت اخر العنقود. لما كنت بطلب حاجه يجري يجيبها ليا. كل يوم الصبح كرهني من عين الحسود. كان يشيلني فوق كتافه، يلف بيا في كل حته. وحد من صحابه بالصدفه شافه ويقول عليا حبيبي، كأني وحيده، مع ان احنا 6. اخويا الكبير 4 بنات وانا الاخير. بس انا كان ليا في قلبه معزه لوحدي. انا معاك كنت بحس ان محدش في الدنيا تقدر. اجري واتنطط واكسر براحتي، وانا سايق فيها الدلع قوي ببجحتي. عمره ما قال كفايه، بالعكس كان مغرقني لعب هدايا. وعليه كانت دايما بتحكي الفرحه اللي مداريها، وانا كنت حاسس ان هو الدنيا باللي فيها. اما امي تقول له انت بس تدلعه ودايما تعوش له، يبص لي قوي ويقول لها بس عايش. زي ما يكون قلبه حاسس بس مش مبين، دايما مطمني طول الوقت عليا واصص، زي ما يكون كان بيملي عيونه مني. وفي يوم صحيت وما لقيتوش. دورت بين كل الوشوش ما لقيتوش. راح السند والظهر اللي كنت لسه بتعود عليه. راحت كلمة ابويا اللي لسه كنت بقولها ليه. راح القدوة المثل اللي كنت لسه هبتدي منه اتعلم. راح اللي كان بيعلمني ازاي انطق واتكلم. اما اسلم بايدي الشمال يقول لي لا باليمين ناكل وبنسلم. كان ياخدني معاه نصلي، دايما فيا يوعي، دايما يفهم. ظبط هدومك، سرح شعرك، ابتسم، وطي صوتك. كنت نفسك يا حبيبي تقول لي كل اللي عندك قبل موتك. فاكر بعدك في يوم في المدرسة ادوني ورقة لقيت فيها كلمة مجعلصة، استدعاء ولي أمر. أنا ما كنتش فاهم يعني إيه ولي أمر، بس هو جواب. رحت بيه لأمي وفرحان وبكل فخر وقال لها استدعاء ولي أمر. أتاريهم عايزين أبويا يروح لهم يشرح لهم يقول لهم طب منين أنا أجيب لهم؟ خلاص هو راح، اللي موجود يبقى يسد. وعلى ده الحال أيام تمر سنين بعدها. كنت محتاج له في حاجات كتير. دايما الابن محتاج لأب يستفيد أو يستشير، زي ما بيقول المثل اللي ملوش كبير يشتري له كبير. عمري ما حسيت حد زيك أو ينفع يملى مكانك. هتقولوا لي طب فين عمامك فين كلامك؟ هقول لكم كانوا موجودين، بس في العزاء في 40 كانوا موجودين. بعد كده كله بيقول يلا بيتي يلا نفسي، ومع الوقت الناس بتنسى والأيام تقسي. بس ما فيش حد ليه خلق يدادي أو يربي. بس أنا كان ليا اللي فوق الكل، ليا ربي. هو اللي قدر إني أكبر وأكمل بدون أب. وعشان كنت متمسك بحبله عمري ما ضعت فيها، لحد ما يقدر وقبله هفضل أقول يا رب.